عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم. اليوم باش نحكيو على البوكس ويسماك سينيوس بي 80. اما قبل كل شيء حبيت نقول لكم رمضانكم مبروك، مادام اليوم نهار قبل رمضان. ان شاء الله رمضانكم مبروك خويا الناس الكل، وان شاء الله سورتو ان شاء الله بركة الشهر الفضيل، ان شاء الله ربي ينصر خواتنا في فلسطين، وان شاء الله تتحرر القدس. هذه لابوات. كيما قلت لكم هنا الفابريكون ويسماك، هذا الموديل سينيوس بي 80. ماهيش ريفيو كامله يا جماعه، اللي يحب معناتها يشوف اكثر ديتاي يشوف دي ريفيو على اليوتيوب، ثم برشا سي سور. انا باش نحكي لكم عليها فيت في معناتها باش تاخذوا عليها فكره، واللي انتريسي وكان نجم يعدي كوموند. فوالا البوات، بوات تحفونه. هنا نلقاو كيف اسم الموديل مكتوب على جنب. هنا بلا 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 نلقاو على لي بوات الكل. هنا عندنا سكراتش كود، هذا الكولور نتاع الاكزومبل هنا سيلفر. هنا شنو موجود في البواطه معناتها الداخل. فوالا بون نحلو البواطه ونشوفو شنو فيها بالضبط. الوغ كي نحلو البواط نتاعنا نلقاو بيان سور بيان ايفيدامون البوكس صغرونا وتحفونا برشا، نحكيو عليها من بعد نحطوها دو كوتي. هنا كالعاده نلقاو بروتيكسيون كيما الخفاف ماتير. الداخل تو سامبلومون باش نلقاو جوست كابل باش تشارجي بيه، و مانيوال ديوتيليزاسيون فيه لونغ فرونسيز وانجلي، وفيه برشا لغات اخرين ابارامون ما شفتوش. فوالا نرجعو كل شيء لبلاصتو ونحكيو على البوكس. البوكس صغرونا تحفونا برشا. مش نقولكم على الديمونسيون كل شيء ظاهره في اليد شنيا تعطي. اكزومبل باش نشوفوها بارابور للستيك بيكو 75، فوالا باش تفهموها ابوبري شنيا الكبر نتاعها. ولا ما عادش انا بار اكزومبل بارانورمال، واحده بارانورمال لوست فيب. فرانشمون صغيره وتحفونا برشا. تمشي باكيو 18650 عكس الستيك بيكو، معناش البوشون من فوق معناتها لاكيو تحط من لوطا، سي بلو سامبل خير معناتها. فوالا هذا الطراق نتاع لاكيو، هذا كيو 18650. لو بلوس يتحط لوطا، ولو موان معناتها شير هذا نتاع الباب. كيفاش تخدم معناتها تري سامبل، كيما لا بليبار نتاع لي بوكس 5 مرات باش تحلها و5 مرات باش تسكرها، 5 كليك. فوالا بون ديجا كي تحط لاكيو تشعل اوتوماتيكمون، تشعل وحدها باش تسكتها 5 مرات. فوالا باش تخدمها كيف 5 فوا تكليكي على الفاير. ما فيهاش بوطون فاير، فيها كاشيت كيما الاي ال 85. بالنسبه اللي يحبوا الحكايه هذيا معناتها سي براتيك. الكاشيت ابارتير من هنا تبدا تنجم تكليكي معناتها ابارتير اون فادير من هوني. فوالا لهنا تهز ديزاتو حتىش لل 25. اكزومبل باش نحطو عليها توميزور 1004 هذا 22 دو ديامتر. شوفوا شنو يعطي. فوالا نعطي حاجه شبابه، سيت حلو برشا. مازال عندنا البلاصه ديجا ظاهره، نجمو ميم نحطو تو واحد اخر. ما عنديش انا 25، عندي 24 ملم دو ديامتر. اكزومبل هذا اللي تو ار تي ا، تو نهار نعملو ليه ريفيو المره الجايه ان شاء الله. كيف الميلو 4 زاد تو نعملو ليه ريفيو ان شاء الله. هذا ديامتر 24، ومازال عندنا البلاصه لهنا معناتها ظاهره تمشي حتى ل 25 وميم ان بو بلوس. سا ديباس با، سي بون حلوه برشا. بون المنيو نتاعها ساهل برشا، مانيش نحكي عليه برشا. لهنا عندنا لي وات. بون نحطو هاتو باش نفهمو رواحنا. نحطو الميلو 4. فوالا هنا عطاني لي اوم هاكا 0.25. الريزيستونس محطوطه 0.25. هنا عندنا لي وات، هنا الفولت نتاع لاكيو. هنا عندنا لي وات اكزومبل هنا محطوطه 25 وات. عندنا دو بوطون بليس و موان كيما اي بوكس سامبل كيما ستيك بيكو ولا ال 85 ولا اللي هو. هذا الموان، هذا البلوس، تو سامبلومون. هنا باش ندخلوا عندنا هنا على جنب
هذوما دي ليد يشعلوا، ثما 3 ولا 4 كولور. باش تاكتيفيهم تنزل على هذايا على البلوس وعلى الفاير مع بعضهم. هوب نلقاو روحنا في المنيو هذايا، نمشيو بالبوطون الاخر بالبوطون موان باش نافيغيو. فوالا هذا كولور الاولاني اللي هو الفير، عندنا كولور اخر اللي هو الجون، وهذا الروج. سينو تحط اوف معناتها باش ديزاكتيفي لي كولور. ونخليوها في الفير، تنزل على البوطون فاير، تقعد هنا اكتيفي. سي بون شبابه برشا. فوالا كيما قلت لكم مش باش نحكي لكم معناتها اكثر ديتاي في المنيو وكل شيء، معناتها اللي بيه الفايده عرفناه كيفاش نعملوا بلوس وموا باش نطلعوا ونهبطوا في الليوات، كيفاش نكتيفيو الليد. ومن بعد العباد اللي يحبوا، بالنسبه للعباد اللي يحبوا يشوفوا اكثر كيفاش يدخل كنترول تمبيراتور وغيره كل شيء، هذاك معناتها نجم يشوف دي ريفيو اخرين بلو ديتاي. فوالا مانيش باش نزيد نطول عليكم برشا، نزيد نوريكم البوكس اخر مره. كما نشوفوا هنا في البارتي هذه مكتوبه سينيوس بي 80 هو الموديل. هنا جوست عندنا اللوغو نتاع الفابريكون اللي هو ويسماك. هنا التراب نتاع لاكو. فرانشمون بوكس صغرونا وشبابه برشا بالنسبه اللي باش يبدا ديبيوتون، ولا بالنسبه اللي ديجا ما عادش عنده بوكس صغيره ستيل ستيك بيكو ولا غيره يحب يبدل، ولا ال 85 يحب يبدل حاجه اخرى تقرب لها في الديزاين وكل شيء. فرانشمون بوكس شبابه برشا. حاسيلو مانيش باش نطول عليكم برشا. ان شاء الله المره الجايه نعملوا ريفيو على الميلو 4. عندنا ديزاتو كيما ليتو تيتانيد وغيره. دي بوكس كيما لي ستيك بيكو جديده الغيزين مازالت كي طلعت، ان شاء الله نبداو نحكيو عليها. ما تراجوش مني كان مانيش قاعد نعمل في برشا فيديوهات الا غالب بخلي شويه نعرف روحي. اون بلوس قاعد نعمل في دي فيديو بالماتريال نتاعي، معناتها نشري بفلوسي، ما عندي حتى حد يبعث لي حتى فابريكون. الوغ معناتها لازم نستنى كي يبدا عندي ماتريال باش نحكي عليه. وزيد الوقت ما عنديش برشا وقت، وعندي بيبي معناتها في الوسط يعمل شويه يحس يقلقني، مانيش نعمل فيديو على راحتي، يا اما واحد في الخدمه يا اما في الدار مع بيبي سي ان بو كومبليكي. ان شاء الله دورينافون نعمل لكم برشا فيديوهات. ثم الفيديو جاي ان شاء الله زاد باش نحكيو على الكونستركتيبل، عندي برشا نحب نعملها مي كيما قلت لكم الوقت هو اللي ما لقيتوش. فوالا ما بقالي كان نقول لكم في الامان، ومره اخرى رمضانكم مبروك، وان شاء الله في فيديوهات اخرين ان شاء الله. هاي تشاو تشاو.